وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رحمة للعالمين. وكذلك سبحان الله، الله عز وجل يقول في سورة آل عمران أن ترى من أعظم المنن التي يمنها الله عز وجل على أهل القرية وعلينا جميعا إرسال الرسل. الله عز وجل يقول: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.